الله يقول: هل المعجون الذي يستخدم في تنظيف الأسنان هل يفطر في نهار رمضان؟ ايش المعجون هذا؟ أي أنا فهمت أن يستعمل بالأسنان، لكن ما هو ماء زي العجين. اشرحوا لنا قم اشرحوا لنا يكون على بصيرة والإخوان أيضا على بصيرة. قم. والمقصود من تنظيف الأسنان. طيب أفهمتم كلامه؟ يقول هذا شبه العجين يجعل في أنبوبة وهو مركب كيماوي يجعل على الفرشة وتدرك به الأسنان. أفهمتموه زين؟ طيب ما حكم استعماله للصائم؟ المعروف أن مثل هذا له قوة النفوذ والسريان، وأنه قد يسري إلى الحلق والبطن من حيث لا تشعر، ولذلك نقول لا تستعمله. الأولى أن لا تستعمله، لكن لو استعمله الإنسان وضبطه تماما بحيث لا ينزل إلى معدته فلا بأس به، إلا أنه على خطر. ولهذا نقول بدل أن تنظف أسنانك في النهار نظفها في الليل. نعم. بقي أن يقال السواك للصائم سنة ولا غير سنة؟ سنة في أول النهار وفي آخره وفي كل وقت. ذكر البخاري رحمه الله عن عامر بن ربيعة في صحيحه معلقا قال: رأيت النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم ما لا أحصي يتسوك وهو صائم. نعم.